فاشن كود. هو سؤالي انا انت تقول بنطلون لارج وانا نقول بنطلون سروال عريض وانت تقول لي السروال العريض ماهوش السروال اللارج. شنو الفرق بين السروال العريض والسروال اللارج؟ مش حكايه فرق الكلمه الكلمه بعض ساعات فما عباد ما تقبلش كلمه تعريض خاطر تقول لك ساكونوت مع السمنه ومع الفوليوم وفما النساء سورتو يحبوا يهربوا منها الحكايه هذه. دونك نقولوا لارج dans la thématique والمو تكنيك نتاع القطعه. مانيش نحكيو على السروال العربي نتاعنا. لا ça n'a rien à voir. لا علاقه هذاك كوب اخرى ومود اخرى وفيلوزوفي اخرى. تخرج ساعه ترجع موجود. Bien sûr, mais nous نحكيو على le pantalon large, le pantalon fluide taille haute, le pantalon large. اللي هو كيفاش يبدا؟ سوري كيفاش يبدا؟ Alors, c'est un pantalon qui est large, matière نتاعو fluide. Souvent taille basse ou la taille haute, tout dépend des modes. ما تعرف المود دور وتتبدل. Mais هو il est considéré comme un pantalon. Voilà, femme les slim, fit, femme les pantalons slim, femme les pantalons droits, femme les pattes d'éléphant, et ça c'est femme les pantacourts, et ça c'est un pantalon large. Donc هو برشا عباد يلصقوا مع البات ديليفون مي موش كيف يعني يمشي من الكلمه على الكلمه في وقتنا احنا في السبعينات لبسنا بات ديليفون فوالا يبدا مكبوس في الكرش السبته العريضه والقياسه الكبيره اكزاكتومون السلسله والميدايون مع الديباردور سيتي لا مود دي زاني 70 وتنسى السواري كنا رجال نلبسوا سواري دونتيل والكساوي الدان ابسوليومون الفلور في الاخضر وفي الازرق اي صحيح الكبابه وقتها لابد جلد l'école large aussi الكول شبر نتاع نضرب في كتفه يا حسره يا حسره على فخامات قبل يا حسره وربي رجعوا لهم تو رجعوا لهم تو الشعر الطويل وشعر طويل بيان سور فما شكون كان يحدد شعره زاد سشوار ليه اللي عنده سشوار واللي كانوا زاد يحدوا اللي شعرته خشينه وي دونك نحكيو على السروال اللارج يعني الساق تهبط عريضه من الفوق فوالا من الفوق ابارتيغ من tu t'es inspiré من شكون؟ انت tu portes beaucoup les pantalons larges والله خوله وي اليوم قلت عشان باش تحكي غزال اللي قال لي لي بونطالون لارج لي لقيتها بزهر لابسه ان بونطالون لارج دونك فوالا en fait le pantalon large خوله la coupe نتاعو c'est من la petite hanche يهبط largeur la petite hanche le pas d'éléphant يبدا parfois serré au niveau de la من الركبه ويتحل voilà وقبل نرجع تحت الكرش اي فوالا وفما قبل كان قد ما تكون الساق لارج قد ما يكون الى بلو حتى القياس فوالا 30 معناتها 30 تلقى الدوره اللوتانيه اي ديامتر اي ديامتر ايماجين ايوا تنساش زاد السروال اللارج يجي معك الصباط بوانتو اي سينو ما تظهرش سينو يتخبى به التالون شريته من عند ويليامز من تحت لي زركاد لافني دو فرنسا يا حسره التالون نتاعو 10 سنتيمتر فوالا من التالي وتلقاه من الداخل 4 5 اي فوالا توش عليه انتم اولادي فهمتني وكي يهبط السروال با التليفون يغطي الصباط فوالا سي سا الصباط هو كانه وحده وبيدو صندوق فوالا صحيح محليك صحات معنا باش نحكي معك برشا حاجات هكا انتريسونت وي دونك en fait علاش تحكي على البنطلون لارج اليوم فما لي فام روند و لي فام بيتيت دو تاي هما ديما عندهم المشكله في البياس هذايا دونك دوكو انا نقول للمراه القصيره يعني لا بيتيت دو تاي اللي راهو يلزم تشوازي لو طول نتاع السروال خاطر فما باغ اكزومبل من الفاميليا نتاع البنطلون لارج فما لي جوب كولوت اللي هي جوب تبدا ولا لي جوب شورت ويبداو سي ان بنطلون لارج مي سوف قصير تحت الركبه هذاك يخدم يعاون على لي بروبورسيون تاع البدن دونك نحن اون جو فيزوالمون بارابور للديتاي هذايا دونك يتلبس سورتو مع تالون دونك بطبيعتها راهو المراه القصيره ديما تحب تالون بور باش تعلى اكثر اون جينيرال دونك اي سورتو لا ماتيير هذاك تلبس اون ماتيير فلويد يبدا اون ساتان اون موسلين ولا اون سوا ولا اون لان ولا حاجه ربخه تعاون برشا على التومبين تاع السروال لا مورفولوجي تكون صحيحه اما كي باش تلبسوا خشين يزيد يكون يعني مش في صالح المرأة القصيرة. بارابور لا فام روند اي بولبوز يعني اللي بصحتها فوالا واللي عندها دي فوليوم كيف il faut éviter les matières خشن
في les pantalons larges. يزيدوا يخشنوا. Voilà, خاطر يزيدوا يعرضوك وتنجم تلبس الطويل يعني le pantalon اللي يكون يتكركر ما يقلقش. Il faut juste serrer la taille. يعني quand tu marques ta taille تربح في المورفولوجي في الطول فوالا visuellement تظهر اضعف واطول. سلسة voilà comme on dit. سلسة. Donc ce sont deux astuces. Mais en fait le pantalon large de nos jours الايامات هذوما يتلبس يعني avec une chemise fluide. تنجم تمشي تخدم بها avec un t-shirt كيف pour les jeunes. On peut nouer un t-shirt au niveau de la taille et ça fait très hippie, très cool. نجم يكون une tenue de plage كما نجم d'après-midi. Ça se porte le total denim يعني une chemise en jean دخل السورية تحت السروال والسروال كله يبدا en jean. C'est très tendance aussi. Pour faire un côté rock وهكا un peu rebelle Converse et Perfecto زيدا. Bon هذاك c'est plutôt نحن في الشتاء. Voilà. فما la version loose qui d'un pantalon large. فما certaines femmes يحبوا يلبسوا حاجة مفخفخة من الفوق ومن اللوطة زيدا لارج تبدا تحب تستر روحها أكثر. دونك مرتاحة وألاز هي في التونو كي باش تحب تقضي ولا حاجة. Donc c'est faisable aussi. Chemise classique version bureau زيدا avec un pantalon large ça le fait. Version cuir, mais j'ai pas vu un pantalon cuir très large, mais ça doit exister. Pas d'éléphant mais large c'est pas le pas d'éléphant. pas d'éléphant تلقاها مع بالكبير اما large ما ça fait mastoc mais ça existe. Ça existe certainement. تعرف المode d'aujourd'hui فما كل شيء يعني voilà. فما زيدا on joue توا مع البنطلون large la symétrie يعني يبدا un pull je m'en fous ماليش دعوة. C'est un pull je m'en fous donc ça fait très tendance et ça fait ça y est fille. فما le look soirée يعني تعرف les pantalons soirée. فما même des pantalons plissés qui se portent avec des hauts en soie, des tops, des brassières. وهذاك نجمو نمشيو نسهروا بيه نمشيو un cocktail. même فما ترقى شكون une jeune fille تمشي بيه العرس ينجم يكون. Donc c'est ça le pantalon large. Très bien. واضح ما يوتيش الناس الكل ويلزم تردوا بالكم. حتى انا ما نقولش ما يوتيش الناس الكل انا نقول ديما يعني فاش تلبس الطول والماتير ولا الالوان ولا السيمتري وهذا الكل. Absolument. ميرسي صالح مليح مازلنا معكم حتى نص نهار وتوا نتعديو باش نحكيو على الذهب والالماس مع لي زانفيتي نتاعي.